السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير دي زاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على التصريحات تاع تشافي، وين تشافي شعندنا كيفاش وين تكلم، يعني وين بعد كاع دوك اصحاب الرحلة الصيف والشتاء، انتقالات تاع الصيف والشتاء، هذوك اللي مكسرين ريصان الناس محبين، وين شافوا يبغوا اللعابه جزائريين مستغلين، ناس في اليوتيوب مستغلين جزائريين، خاصة في اليوتيوب جزائريين برواحهم مستغلين. ماشي normalement يخرجوا الناس اللي راهم يكذبوا عليه، كيما نقولوا حنايا دوك حوت من الامارات، حوت من السعودية ولا مصريين. حنا جزائريين نخرجوا نقولوا يا ودي جماعة ما ديروش عليهم راهم يكذبوا عليكم. لا، تصيب حتى جزائريين من اجل المصلحة تاعهم والقناة تاعهم تطلع بالكذب، شتايا لا مستغلين حب الجزائريين. وهذه سهلة، انا كون نبغي في هذو الصوالح فاني كندير لكم هاك رسميا 100%. برشلون مع غوارد كيسموه بونجاح في برشلون، يعني سهلة هذه الهضرة، سهلة. كاين روابط، يعني كاين روابط قادر انايا بالفيسبوك نهضر مع السيد ذاك الاماراتي كيما راهم دايرين الناس يقول لك روح شوف الرابط، نهضر مع خويا انا قناة تاعي يوتيوب، ها كيفاش نولي ندير الرابط تاعك، نولي ندير منا. هو ماذا به حمير، ماذا به يسيب حمير، ماذا به يسيب حمير. يقول لك كويس، هيا كويس ادمر ونكباص عليكم انايا، نكباص وين ما يبغي يطلق كذبه يرسلها لي، اليك ارسل بني عمك عندي، نكباص كيما هكا. كاين نقول لكم وكل شيء، مشاو دايرين قناة اماراتيه تهدر غير قناة تاع امارات تهدر على رياض محرز، رياض محرز، رياض محرز. ولا والله العظيم تروح تدخل الاخرى كيسموها هذيك الباجا تاع الانصار تاع كيسموهم تاع مانشستر. والله ما جاب، والله الهضرة اللي يهضروها هما يعني والله مصطلحات جابوهم، والله ما مش انا عارفين سيره. بعد يجيب لك يقول لك بغداد بونجاح في برشلونة، راه ولا خرج l'entraîneur كاع ما يدخليش كاع في حساباتي، كاع ما يدخلش الحسابات. علاه تكذبوا على الناس؟ وما هذه الخدمة هذه سهلة في اليوتيوب، سهلة سهلة سهلة، هذه سهلة، هذه سهلة في اليوتيوب. مصداقية كي تكون عندك مترو تجيب اخبار، تجيب تتعب، تجيب ماشي قاعد في دارك وتقارع الجوجل شي يطلع، من بعد نجي نخرج نقول لك انايا نجي نكذب عليك. ما نكذبش عليك يا صاحبي، علاه نكذب عليك؟ علاه نجي نقول لك، علاه نجي نقول فلان طراح فلان جا، علاه كذب؟ هذا كذب، هذا كذب. ها انت قاعد في دارك قاعد على الميكرو يقارع كاش خبر في الجوجل، طب اي ادمر رسميا، اسمع شوف بوم دم بوم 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 بان باطل. ما هو اللي نغاشي علاه مستغلين، انا نقولها ونعاود، مستغلين حب الجزائريين كرة القدم ومتابعة الأخبار تاع محترفينا، متابعة أخبار محترفينا مساكين. الشعب الجزائري لا غلط تيسمع، مأمنين فيهم، مأمنين فيهم، هما خادعين، خادعين مع الإماراتيين وخادعين مع المصريين، خادعين متفاهمين كاع، متفاهمين بيناتهم. أدمر برك، واحد يقول لك راه رايح مليا، واحد يقول لك رايح منا، واخر راه جاي مهود مليا، واحد طالع منا، واحد راه مهود، واحد طالع، ويا حاجة مكاش. كذب في كذب، والله لا كذب في كذب. نقول لكم باللي حرام عليكم، منافقين. حنا هذه اللي تجيب لنا الهضرة، ما كي نهضروا لكم كيما هاك، الله غالب. تشوف ذاك تاع معسكر مسكين، الداعية هذاك تاع معسكر هذاك قال لهم استطروا رواحكم طردوه. هذه هي، حنا اللي ينصح خوه يولي يبان عدو، يولي يبان غيار، يولي يبان. انا نقول لكم ومن بعد شي يجبدوا لك كي ينكشفوا في الصيف، مين كشفتهم صايك ما ولاوش يهضروا تاع انتقالات، حشموا على رواحهم، ولاو كلنا جمال بالماضي ضد اعداء جمال بالماضي، كلنا جمال بالماضي ضد اعداء، كيما يقلبوا لك تاع مؤامرة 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 مؤامرة، ومن بعد اسمع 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 اسمع، ومن بعد بوم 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 بوم، ومن بعد اسمع بوذنيك اسمع بوذنيك اسمع بوذنيك، عاود باش نسمع عاود. وين رانا كاع الناس كانت حابة تشوف بونجاح وبن سبعيني يلعبوا في البرصا، حتى زفان في ريال، معليش بصح حقيقة تقال. ها راه وين راه قال لكم يا ودي ما كاش منها، ما كاش منها. قال لكم وين كيما بونجح mais قال لهم راني رايح استون فيلا. يا ودي ملي تكون كاين انتقالات والله ما تسمع بها استون فيلا. كيما كريستيانو كاع الناس monde كامل كريستيانو في مانشستر سيتي. راني عاقل درت فيديو واحد برك قلت لكم على ما اظن، وتفرجت، كنت نتفرج في الكلاسيكو، كنت نتفرج في الكلاسيكو بزاف. قلت لكم يا ودي كريستيانو ما يروح يلعب عند غوارديولا، وغوارديولا ما يقبل بكريستيانو. خرجت صح. شحال من واحد عيط لي قال لي شوبير والله راك هدرتها، الناس هذوك يكذبوا علينا، هذو الناس يكذبوا علينا. كان رسميا كريستيانو مع محرز، محرز غادي يلعب على في الوسط، كريستيانو يلعب قدامه، محرز من محرز او عمي. وين نقولوا باللي وين شاهدنا الصحافي، وين تشافي، وين يعني قزم احلام بونجاح، قال لهم لا يدخل في حساباتنا. وين نهدرها في مؤتمر الصحفي تاع دور ابطال اوروبا ضد اللي غادي يلعبوا ضد بايرن ميونخ. تشافي بغداد بونجاح لاعب رائع لكنه لا يدخل في حساباتنا. يعني ان شاء الله بربي ما يخرجوش علينا المنافقين يقول لك لا رايح غير تشافي ما بغاش يبين، الله يجعل ما يديروها الناس برك. وين برشلونة، يعني انا قلتها لكم يا ودي باش يخلوه هولاند. وين هذاك الصحافي مقرب من برشلونة، وين نتكلم مع الصحفي تاع الشروق ابراهيم حنيفي، وين قال له الرواتب التي تمنح في الخليج رواتب ضخمة لا يستطيع أن تمنح لبغداد بونجاح في أوروبا أو في برشلونة بمستوى بغداد بونجاح. سبحان الله، مستوى تاع نقولوا بلي بونجاح راه ناجح في الخليج. بصح بونجاح كي يروح لبرشلونة ولا يروح لأوروبا، يروح لفرنسا، يروح لليونان، يروح للبرتغال، ما غاديش ياكلها، ما ياكلهاش. شوفوا ال niveau كي داير. حنا ما راناش خاطر كاين بزاف يقول لك هذا ضد بونجاح، والله ما ضد بونجاح. ايا كورة على البارسا، اش غادي دير انت؟ غادي تحفر له في الطريق يطيح، ما كان غادي يروح. بصح حنا نهضروا كرة قدم. انا سمحوا لي، انا خاطر نشوف niveau نتفرج، ما نكذبش عليكم، رانا نتفرجوا يعني في اعلى مستوى. باش تقول لي باللي بونجاح ينجح في اوروبا، ما غاديش ينجح في اوروبا، خليه يكملها في قطر، راه يماركي. يعني هو déjà عنده عروض من عند الاهلي السعودي، هو عنده عرض من عند الاهلي السعودي ب6 ملايين دولار، 6 ملايين دولار. إيه. donc بنادم الناس تاعنا في اوروبا، تاعنا منا راهم يخمو يلعبوا غير في الخليج، دراهم كبار، بطولة يعني ماشي تناسب مناسبتها تاعنا، يفايتينها في المرافق. خاطش ناس اللي راه يقول لك باللي بطولة كبيرة في الخليج، لا راكم غالطين. قولوا المرافق، كاين مرافق وين تدريبات، وين مرافق تاع sport كاينين، بصح ال niveau في اللعب ما تقوليش ال niveau تاع اللعب يعني في اوروبا، راكم غالطين يا جماعة. روحتوا حتى البلايلي قلتوا باللي عنده 4 عروض من 4 دول، هذه ما كاش. هذه تقول على بالك قال لك عنده من البارسا، انا جيب لي قال لك عنده من اسبانيا، من فرنسا، من انجليز وطليان، بصح جيب لي شكون هما هذو. انا قلت لي انا نصح بيلعب مع منتخبات هذو ولا بيلعب مع les équipes ولا مع من بيلعب. خلوا اللعابه مريحين، خلوا كاين انتقال بالك يصدق تاع اخر كيسموه تاعنا بن سبعيني مع الانتر، هذا ما كانوا يتبعوا فيه ويلا صدق. خاطر الا وليتو تهضروا عليه نتوما ما يصدقش، ما يصدقش كاع. انا نقول لكم.